عشان خبز دلة. هذا الخبز دلة. هذا الخبز دلة. أول مرة أشاهد إنسان يبكي من الجوع. ليش بتعيط؟ ليش بتعيط؟ لكن يستسهل ثلاثة. عين الله عم دقيقة. موضوع غالي والله. خلتنا بتبكي عشان خبز يا جماعة، خبز. متخيلين لو أنا كنا كل العالم اللي قاعد بيتفرج خبز، مش قاعدين نودي لك شمال خبز؟ والله حرام. خذي يا لا ما تنص يا خذي. مش عارف والله لسه. تعبنا يا ناس ارحمونا. بارك الله فيك. تعبنا وتبهدلنا ارحمونا. عين الله. يعني انت بتعيط عشانك شفت الخبز؟ والله. والله اشتقت لهم. كفار على السلامة. قاعدين. الله يفرجها. لأنها شاهدت الخبز لأول مرة بعد 4 شهور. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها، سبحان من أسرى. جمعت خصالا رسخت بين الورى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى. أرض مباركة إلى يوم النشور، أرض يفوح العز فيها كالزهور، فيها فتوحات الأولى كانت تدور، في عزة تسمو بها المجد فخور، مجد فخور. وبعد أقل من 10 سنوات أطلقت الحملة الصليبية الخامسة، وكانت تسمى بالحملة الهنغارية، وكان هدفها السيطرة على الدولة الأيوبية القوية في مصر. وبالفعل فقد احتلوا دمياط في طريقهم للقاهرة بعد حصار دام لأكثر من 1.5 عام. حتى نعرف حال المسلمين في ذلك الوقت، في أثناء الحصار حصل أمر عجيب، فقد راسل الملك الكامل محمد وهو سلطان مصر قادة الحملة الصليبية في دمياط، وعرض عليهم أن يساعدهم على احتلال القدس من أخيه الملك المعظم عيسى في مقابل ترك مصر له. فكاد قادة الجيش الصليبي على الموافقة لولا رفض مبعوث البابا الذي أصر على أخذ مصر بالقوة. وكادت الحملة الصليبية الخامسة أن تنتهي بكارثة واحتلال مصر بالكامل لولا لطف الله سبحانه وتعالى، حيث فاض نهر النيل ودخل الصليبيون في مأزق، فلجأوا للصلح وانتهت الحملة. هذه الحملة الصليبية لفتت نظر الملك المعظم عيسى لخطورة الوضع وجدية الصليبيين في مسعاهم، وأنهم ما إن يتمكنوا من القدس فلن يتركوها، خصوصاً مع حال الضعف الذي وصل له هو وإخوانه وتفرقهم. فقام بعمل عبقري مهد لاحقاً لاستعادة القدس، وهو عمل جريء، فقد قام بتخريب أسوار مدينة القدس القديمة التي شيدها وقواها صلاح الدين الأيوبي. وطبعاً كان ينظر إلى ما بعد ضياع القدس، وأنه يريد أن يسهل استعادتها مرة أخرى. فعلاً فقد كان الملك الكامل محمد يسعى للتخلص من أخيه الملك عيسى. كانت هناك عداوة شديدة بين الملك فريدريك الثاني ملك ألمانيا وبين البابا في روما، مما سمح بإنشاء صداقة بين الملك فريدريك الثاني والملك الكامل محمد. وعرض الملك الكامل محمد على ملك ألمانيا تسليم مدينة القدس ليتقوى بها على البابا مقابل أن يساعده على أخيه. وبالرغم من وفاة أخيه الملك المعظم عيسى قبل وصول فريدريك الثاني بحملته الصليبية السادسة، إلا أن ذلك لم يمنع الملك الكامل محمد من تسليمه القدس دون مقابل، لمجرد شفقته على الملك فريدريك الذي جلس يبكي ويستعطفه، وللأسف سلم له القدس. لماذا تم تسليم القدس في عهد الكامل محمد؟ يعني هذه قصة بتسم البدن بين قوسين. لماذا؟ لأنه لم يكن هناك حاجة ولا بأي شكل من الأشكال
يعني فريدريك الثاني اللي هو ملك ألمانيا في ذلك الوقت عقد الصداقة مع الكامل محمد، وكان قد اتفق معه أنه والله سأساعدك ضد أخيك اللي هو الملك ناصر داوود، نعم. بالمقابل أعطيني القدس لمدة 10 سنوات حتى تساعدني أمام البابا غريغوري التاسع. فبالتالي في المقابل هذا الكلام كان يعني مقايضة إن صح التعبير، تساعدني أساعدك. توفي المعظم عيسى وأصبح الملك الكامل هو ملك القدس، في التالي لا حاجة بأي شكل من الأشكال لتسليم القدس أو حتى عدم تسليم القدس، يعني لا حاجة كلها ولا استفاد منه ولا استفاد أبدا. مع ذلك فقد قرر تسليم القدس لصديقه بين قوسين فريدريك الثاني، باعتبار أنه فريدريك أرسل إليه يبكي ويحزن، والقصة تذكر أنه بكى حقيقة، بكى وقال إذا أنت لم تعطيني القدس انكسرت حرمتي بين الملوك والكل ينظر إلي وكذا، فراح سلم القدس من باب الكرم. إيش الكرم يعني؟ فبالتالي تسلم القدس أما القدس بس نعم بكل بساطة ودون أي حاجة ولا بأي شكل من الأشكال. فهذه كانت واحدة من أسوأ الأحداث التي حصلت في تاريخ القدس في العهد الإسلامي، ولذلك بنلاحظ أنه بعض المؤرخين شنعوا تشنيعا هائلا وعلى رأسهم ابن الأثير اللي حدثت في زمن هذه الحادثة للأسف الشديد. سبحان الله، حتى من بداية سؤالي تغير وجهك دكتور يعني. الله هو هذا سيد الفاضل، هذه ابتسامة الغضبان. الله أستعشر. المضحك المبكي أن بعض المؤرخين يذكرون أن الملك الكامل أمر مؤذني القدس بعدم رفع الأذان فجراً عند دخول فريدريك، لكن ملك ألمانيا نفسه لم يعجبه الأمر وعبر عن رغبته في سماع الأذان والتعرف على المسلمين. تخيل. وبعد انقضاء سنوات المعاهدة هذه وتحديداً عام 637 للهجرة، قام الملك الناصر داوود ابن الملك المعظم عيسى ملك الأردن والكرك، قام بطرد الصليبيين الذين أصلاً نقضوا شروط المعاهدة التي تنص على عدم تجديد وتحصين أسوار المدينة. وما لبث الفرح والاستبشار يعم بلاد المسلمين حتى عاد وسلم القدس للصليبيين مرة أخرى بعد عام واحد فقط. ايش اسمك؟ مريم محمود ماهر عبد ربه. ليش معصبة؟ دورنا نسلت وحنا وضعنا صعب واحنا بالمدارس مش ناشطين، بناكل الساعة طرحات خبز؟ من دون خبز. طب وايش كيف بابا بيجيب لك الاكل؟ بابا جنة. بابا مستشفى؟ امانة؟ والله. طيب وكيف بتقضي يومك انت؟ احكي لي. بقضي يومي مع اخويا. اخوك؟ طب ليش زعلانة؟ ايش ناقصك؟ احكي لنا ايش ناقصك. ناقصنا كل شيء. ايش قولي لي. اشتقنا للخبز الابيض، اشتقنا لكل شيء. طيب خلص، حاضر انت بطلة شطورة. بعد 5 سنوات من تسليم القدس للمرة الثانية، وتحديداً في عام 643 هجري، قام الملك الصالح نجم الدين أيوب ابن الملك كامل محمد والذي كان ملك مصر، قام وحشد جيشاً من المماليك ومن أهالي مصر والشام وفتح بهم بيت المقدس وطرد منها الصليبيين نهائياً بعد أن ضاعت مرتين بعد فتح صلاح الدين الأيوبي، واستمرت منذ ذلك الحين بأيدي المسلمين حتى سقطت تحت الاحتلال الصهيوني الحالي. دكتور، حدثنا عن الفتح النجمي، لماذا سمي بهذا الاسم وما هي أحداثه؟ طبعا الفتح النجمي سمي نسبة لنجم الدين أيوب ابن الكامل محمد على فكرة، يعني ما غيره اللي سلم القدس في الحملة الصليبية السادسة. فالنجم الدين أيوب تمكن من هزيمة الفرنجة في الحملة الصليبية السابعة، وعلى فكرة وتوفي أثناء. الملك الصالح نجم الدين أيوب هو من أواخر ملوك الدولة الأيوبية، وقد كان زوج الملكة المعروفة شجرة الدر
حيث توفي الملك نجم الدين أثناء أحداث معركة المنصورة التي حدثت عندما أرسلت أوروبا الحملة الصليبية السابعة بعد تحرير القدس النهائي. هذه الحملة أيضا فشلت وهزم الصليبيون فيها في مصر أشنع الهزائم، ووقع ملك فرنسا حينها لويس التاسع أسيرا لدى المسلمين. فعليا في ذلك منذ ذلك الوقت الأوروبيون لم يدخلوا القدس محتلين منذ أيام نجم الدين أيوب حتى سنة 1917 عندما جاءت بريطانيا واحتلت مدينة القدس. كم سنة تقريبا؟ يعني نتكلم عن حوالي 800 سنة. وتولى الحكم بعد نجم الدين ابنه الذي حكم لفترة بسيطة ثم قتل، وانتهت به عصر الدولة الأيوبية في مصر عام 648، وبدأت بعدها الدولة المملوكية. فجر الزمان أنا، مسرى الضياء أنا، والطور وهو سنا، شيدته وطنا. فجر الزمان أنا، مسرى الضياء أنا، والطور وهو سنا، شيدته وطنا. في غصن زيتوني نبض فلسطيني، وهويتي ودمي لم يكبر دوني. شو مروح بالله؟ بوجبة من وقت ايش لك شو اسمه؟ اللي من الظهر. من الظهر قاعد بتستنى المظلات؟ اه وايش روحت؟ ورجينا ايش روحت. ايوه وجبة. طب عارف ايش فيها؟ كيف قدرت تجيبها؟ لقيت والناس كلهم بتزاحموا، كيف قدرت تجيبها؟ بقيت اموت والناس كلهم هجوم. طلعتها من بينهم؟ اه والله انك اسد. ايش اسمك؟ زين. زين ايش؟ معروف. اشوف والله يا زين، اشوف كمان مره، كمان مبسوط عليها. اما احكي الصراحه. اه والله. مبسوط عليها؟ اه مبسوط انك مروح. وانت ايش روحت؟ ولا شيء. فاضي هاي الكيس. من امانه الله مفطر من الصبح؟ لا والله. ولا انت؟ ولا انا والله ولا تغدينا ولا فطرنا ولا حاجه؟ ولا اشي ولا شيء. حبتين تمر من الصبح؟ والله من الصبح. لم تكد تمر سنوات قليلة على انتهاء الحملة الصليبية السابعة في مصر بهزيمة ساحقة للصليبيين، توفي خلالها الملك الصالح نجم الدين أيوب عام 647 هجري، حتى بات الخطر المغولي بقيادة هولاكو يهدد البلاد العربية والإسلامية، فسقطت بغداد وسقطت بعدها الخلافة العباسية وقتل الخليفة المعتصم بالله. تبع سقوط بغداد على يد المغول سقوط كبرى مدن الشام حلب ودمشق في العام التالي، وسرعان ما بدت ملامح معركة عين جالوت بالتشكل، خصوصاً بعد وصول رسالة تهديد من هولاكو إلى الملك قطز بتسليم مصر، الذي لم يتوانى في قتل رسل المغول وإعلان الحرب على هولاكو، ووجه جيشه مباشرة إلى فلسطين لمحاربة المغول. وقد وقعت معركة عين جالوت في سهل عين جالوت الواقع شمال فلسطين، فتمكن القائد المملوكي آقوش من قتل القائد المغولي كتبغة، وبمقتله انهزم جيش المغول وتشتت. وما إن انتهت معركة عين جالوت بانتصار المماليك التاريخي، حتى أوكل قطز مهمة تحرير مدن بلاد الشام إلى القائد المملوكي الظاهر بيبرس، الذي بدوره حرر المدن الكبرى المتمثلة في دمشق وحلب وحمص في غضون أسابيع قليلة، ليتولى بعدها الملك الظاهر بيبرس الحكم بعد مقتل الملك قطز. وتستمر بعدها الفتوحات، حيث تحرك الظاهر بيبرس إلى أنطاكيا وفتحها بالقوة في رمضان عام 666 هجري، وحررها من الصليبيين بعد 170 عام من الاحتلال الفرنجي. بعدها قام الملك المنصور قلاوون بتحرير طرابلس عام 684 هجري، ليتم ولده الملك الأشرف خليل ابن قلاوون مهمة تحرير المعتقل الأخير للصليبيين، ليحرر عكا بعد 44 يوم من الحصار، لينتهي تماما الوجود الصليبي في بلاد الشام
بعد هزيمتهم المدوية واستسلامهم ومغادرتهم بعد حوالي 200 عام. مسرى حتى نرى أن القدس كانت على مر التاريخ مطمعا لجميع الأمم، وأن حفاظنا عليها رهن لتوحدنا ونبذ الفرقة. مسرى حتى نرى أن السلطة تفسد النفوس الضعيفة وتوهن القلوب التي أقبلت على الدنيا، وتمعن في خراب الأمم وضياع الحضارات. مسرى حتى نرى أن من بني جلدتنا من قد يكون أشد عداوة لنا من أعدائنا الظاهرين، حتى وإن كان هذا الخائن أخا أو ابنا أو زوجة. ألم يقل سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. مسرى حتى نرى أن القدس ذاقت من كؤوس الخيانات والخذلان مرات عديدة، حتى وإن كان قريب لقائد مسلم فاتح، فالخيانة لا تعرف نسبا. مسرى حتى نرى أن نجوم السماء ليست أشد ضياء من بعض نجوم الأرض، وأن عزة المسلمين تحتاج لقائد عزيز قادر على أن يعيد للقدس ضياءها. مسرى حتى نرى أن نصر الله سبحانه وتعالى قادم لا محالة مهما اشتد ظلام الليل. مسرى لجيل يحرر الأقصى. تاريخها العابق قد أزكى الزمان ثرى، قدسية الأخبار لا سيف بها يروى، فيها جميع الأنبياء صلوا وزد أمرا، لم يجتمع في غيرها سرا ولا جهرا. المجد للأقصى على مر العصور، مهما طغى العادي عليها بالشرور، دوما سيبقى في الفؤاد لها حضور، حتما سيشهد مجدها كل غيور، كل غيور. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى، جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى، بجمالها درى.